العائله. ما بغاوش يخرجوا، ما بغاوش يخليونا نخرجوا. واي، المهم ال résidence داير بحال هكا، داير بحال هكا، داير بحال هكا، و داير بحال هكا. Okay، يالله معنا، يالله معنا. Hello. سدوا الباب. Normalement ناويين نخرجوا العائلة كامله، في الاخر بدلوا الراي ديالهم، شافوا الجو تبدل، هما يتبدلوا تا هما. تشورو تشورو، شحال بينو وبين تشورو، يا سلام. صراحة شحال هادي وانا كنجي لمراكش، jamais de la vie جيت لهاد المول ديال مينارا مول، فهمتوني. المهم تيقولوا عليه زوين، ايوا جينا اليوم نستكشفوا كي داير الاجواء هنايا، كي داير داكشي. Let's go. شنو بعدا دخلتي؟ Déjà دخلت. انا خديت هادو فيهم السكر مع الشوكولا، والاخرين جوج بلا سكر. دابا داكشي ديال ال healthy. ما عرفتش بنت خالتي هنا لتحت ولا الفوق، حقاش كاين هنا لتحت. Okay، اكتيفيت الميكرو باش الصوت يكون جيد جدا. المهم ها انتم داير هاد ال design هنايا. خالتي قالت لي راني حدايا الماء، ولكن ما عرفتش فين الطبقه. كاين دوك الكراسة ديال الماساج. المهم ها انتم كيفاش داير المول من الداخل. قلت خالتي انا كيسحب ليا déjà زعما دخلات المول، هي راه مازال ما دخلاتش. كاينين واحد l'espace دايرين فيه الماء بحال داكشي ديال دبي، زعما دبي version 2. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. انتم معنا في اي حاجة درناها. مراكش الصراحة هاد العام بانت لي عامرة على الاعوام اللي فاتوا، بحكم انه كنجي لها زعما في كل مرة كنجي لها في راس العام وداكشي، ولكن هاد العام بانت لي زوينه. فين غادي نبدا؟ عرفتي كتكون كتقلب على شي واحد كتحس براسك تتحارب. سوق مدينة في كاع داكشي ديال les traditionnels، زعما ديال الجلاله. ثم الجبادورات ديال الدراري، الحطه المرتاحه ضرب عليهم هادي في راس العام. طيب دخلت، شوفوا هذا المحل ناضي ديال بصح. شوفوا كندخل انا لشي محل فيه هادشي traditionnel كنسى راسي، دوك راني عايش في الغربة وحق الله. المهم ما يمكنش العشق ديالي انا لهذا الشيء. هاد الكاس ديال مراكش الصراحة عجبني، ولكن déjà انا عندي صراحة ديال عندي بحال هاد الشكل هذا كبير، بحال هاد الشكل هذا déjà كبير عندي. المهم هاد الديكورات بحال هكا، هاد الطباصل بحال هكا. Okay، المهم الخوت، الفوق l'espace ديال المول كنا في الاول ما طلعناش ليه، عاد دابا منين خرجنا عاوتاني. المهم عجبوني هادشي اللي كاين هنايا، ها هما. كنت باغي نجرب هادشي ولكن مرة اخرى. مينارا مول. المهم صراحة هاد المول صراحة صدمني، زويون بزاف، فيه بزاف الحوايج زوينين. مينارا مول. السلام عليكم خوت، صباح عليكم بخير، اموركم مزيانه؟ J'espère انكم تكونوا مزيان وانتم كتشوفوا هذا ال vlog. صباح الخير، صباح الناس زوينين، كنتمنى صباحكم مبروك. الناس كيعرفوا بغيت لكم تحياتي، الناس اللي ما كيعرفونيش بغيت لكم حيت هما تحياتي. ما عليكم ديروا الاعجاب، اشتراك القناة ديالي، تشوفوا les vlogs ولا فيديوهات اللي فاتوا. ال vlog ديال اليوم غادي يكون spécial. علاش؟ غادي يكون سفيره من مدينة مراكش، مدينة بني ملال، مدينة ديال الاصل ديال الوالدة الى اخره. غادي عند العائلة ديال الوالده، نضحكوا شويه، نتجمعوا شويه. غادي نبارطاجي معكم غير les détails صغارين ديال التجمع العائلي، بمعنى اكثر ديال الوقت غادي نكون مع العائلة وداك الشيء، ما غاديش نصور معكم. صافي هادشي اللي كاين. انتم معنا في رحله درناها، مازال الرحلة ديالنا مستمرة. ال vlog الاول كان في مدينة الصويره، ال vlog الثاني دابا غادي يكون في مدينة بني ملال، ومن وراها خلاص مراكش راه كنصور فلوغات صغارين. هانتوما معنا في رحله درناها وليت شوف شحال. المهم هاد ديال خالتي وهادي ديال الوالده. انا عندي sac à dos صغيور. حقاش غادي نمشي غير شي 3 ايام ولا 4 ايام بحال هكاك، ما غاديش نطول. صافي، وانتم معنا في حاجة درناها. وقفنا في هاد l'espace، دار الصراحة زويون، الربيع وداك الشيء. كنا بغينا نجلسو هنا، ساعة كاين الشمس وداك الشيء. صافي، جلسنا غير هنا في الضليله. هنا جينا لمدينة بني ملال، ومن موراها خرجت انا وبنت خالتي كنتمشاو شوية ديال ال sport. مع راكم عارفين دابا قطعت la salle، بمعنى تنحاول ال maximum كاع حد 3 ايام في السيمانة نخرج ندير شوية ديال la marche باش ما نعكزش على la salle ملي نرجع تما. خاص بني ملال راه صراحة جينا نقارنوها بمدينة مراكش، لا جينا نقارنوها بمدينة مراكش، مراكش فيها الامان شويه. بني ملال شحال هادي وانا كنت كنمشي لها في رمضان، كنت كنجي ندوز رمضان هنا وداك الشيء. ايوا واحد الشفار، واحد الشفار، واحد الشفار، يلا يلا جري.